السلام عليكم بنات، ومرحبا بكم معايا من جديد في القناه كوكين ويت ورده. اذا اليوم غنحضروا العجينه ديال البيتزا. حيت كانوا بزاف ديال البنات قالوا لي عافاكي وري لينا الطريقه باش كتصاوبي العجينه البيتزا، قولي لينا المقادير. قلت لهم ان شاء الله غادي نلوح لكم لا فيديو في يوتيوب باش تشوفوا الطريقه ديالي باش كنعجن البيتزا ديالي. اذا غنبداو على بركه الله. اذا غنحتاج هنايا جوج زلايف ديال الفرص، شويه خميره الخبز، وشويه الملح، وبيضه وحده، وشويه ديال الزعتر. تقدروا تحكوه، هذا عندي محكوك ديجا، عندي في قرع الدجاج. وعندنا واحد الراس ديال الثومه كيف كتشوفوا، وغنديروا شويه ديال الزيت العود. وها هو المدافي باش كنعجنوا البيتزا ديالنا. اذا باش نبداو نعجنوا البيتزا ديالنا غنخليو الفرص وغنهرسوا البيضه. وغندير شويه الملح، ندير شويه الخميره الخبز، وغادي نكبو شويه ديال الزعتر محكوك، وغادي نحطو هذا الراس ديال الثومه. اذا كنحكو الراس ديال الثومه، وغادي نخلي شويه ديال زيت العود كيف كتشوفوا معايا. وكنبداو نحركوا الخليط ديالنا. لما البنات بداو تخويو غير بشويه بشويه، حيت العجينه البيتزا ما خصهاش تجي جاريه بزاف وما خصهاش تجي قاصحه. غادي نخلطوا البيتزا ديالنا مزيان، نعاود نتلاقى بكم. اي فوالا البنات، كيف ما كتشوفوا معايا ها هي العجينه ديالتي جمعتها، راه كتجي رطبه وزوينه. راه جمعتها كلشي. دابا كناخذ شويه ديال الفرص وكنرشوه باش نقدروا نسرحوا لاباط ديالنا. كناخذوا هاد المدلك
كيف كتشوفوا معايا البنات انا غنسرح البيتزا ديالي، العجينه ديالي ديال البيتزا. هي راه كتبغي ديري البنات، خصكم مرات تيقولوا لي الدقيق واش تسمح. اي فوالا البنات، هانتوما كيف كتشوفوا العجينه ديالتي راه سرحتها، لاطه ديال البيتزا راني سرحتها. دابا غنجيب اللاطه وغنديرها فيها. كيف كتشوفوا معايا البنات، ها هي لاطه ديال البيتزا ديالتي راه واجده. كنصحكم تاخذوا قبل ما ديروا لاطه ديالكم في اللاطه، خصكم ديروا الكارت بحال هذا، كارت ديال الفران، سينو دهنوا اللاطه بالزيت العادي. دابا غنتقوها كاع بالفرشيط. انا غندخل اللاطه ديال الفران باش طيب ليا لاطه ديال البيتزا. ما تخليوهاش حتى طيب بزاف البنات، خصها غير تنشف شويه وخرجوها، حيت باقا غتكمل طياب ملي غادي نعمروها. اي فوالا البنات، كيف ما كتشوفوا لاطه ديالي راه درتها في الفران غير نشفات وخرجتها، راه كتجي بحال هكا، حيت انا خليتها غير تنشف وخرجتها، حيت باقا غطيب ملي غادي نعمرها. ما تخليوهاش حتى طيب في الفران، انا غير دخلتها حتى نشفات وخرجتها. هانتوما كيف كتشوفوا. ودابا غندوزو للعماره ديال البيتزا. هانتوما كيف كتشوفوا معايا البنات، دابا غندوزو للعماره ديال البيتزا. كنديروا المقله، كنخويو فيها شويه زيت العود، شويه الملح، وكيف كتشوفوا عندنا هنايا جوج مطيشات محكوكين وواحد الثومه محكوكه كيف كتشوفوا معايا، وغنخويوها على هذا الزيت. نديرو شويه البصل،
درنا هنايا واحد معلقه كبيره ونص ديال مطيشه الحب، وغنخويو شويه ديال الزعتر محكوك، ونحركو لاصوص ديالنا. نتوما لاصوص ديالنا كطيب، هانتوما البنات دابا راه طابت لاصوص ديال البيتزا، ودابا غندير الفلفله، وندير تاني شويه د زيت العيد، ونديرو الفلفله ديالنا، شويه الفلفل الاحمر وشويه الخضره وشويه لي طوماط صغير تاعهما. عندنا هنايا البصله، ولكن انا ما كناكلهاش دونك ما كنديرش انا البصله. اذا غنضيفو تاني شويه ديال البزار، شويه الملح، شويه ديال الزعتر محكوك، حيت الزعتر كيعجبني في البيتزا. وغادي نحركوها غير بشويه. كيف كتشوفوا معايا راه الفلفله ديالي كطيب. البصله نتوما تقدروا ديروا البصله طرونش وديروها مع الفلفله وهاد لي طوماط سيريز، ولكن انا حيت ما كناكلش البصله ما دايرهاش، دايره غير الفلفله الخضراء كيف كتشوفوا والفلفله الحمراء اي كيلكو طوماط سيريز كيف كتشوفوا معايا. دابا غنخليو الفلفله ديالنا باش طيب، ونعاود نتلاقى بكم باش تشوفوا العماره ديال البيتزا ديالي. هانتوما كيف كتشوفوا البنات، دابا غنديروا لاصوص البيتزا ديالنا. ما تخليوش كاع لاصوص حتى طيب مزيان البنات، لاصوص طوماط حيت باقا كطيب في الفران، كتعاود طيب في الفران يعني ما خصناش نطيبوها مزيان. هانتوما كيف كتشوفوا معايا انا راه طيبتها غير شي شويه. ناخذ الفلفله ديالنا
كيف ما كتشوفوا معايا البنات البيتزا ديالي راها واجده. قال لي غير ندير ليها شويه فرomاج روج وشويه الزعتر. دابا درت لاصوص طوماط ودرت شويه الفلفله حمراء وخضراء ولي طوماط سيريز وشويه ديال الزعتر والثوم. ودابا بقى لي غير فرomاج روج والزعتر. هانتوما كيف كتشوفوا انا عندي هنا موزاريلا وفرomاج روج مخلط. هانتوما كيف كتشوفوا البيتزا ديالتي راه واجده. كيف كتشوفوا راه كتعطي واحد المنظر زوين وحتى في المذاق كتجي رائعه جدا. هانتوما كيف كتشوفوا بقى لينا نديروا ليها حتى شويه الزعتر من الفوق. الزعتر محكوك البنات، الا ما عندكمش الزعتر محكوك في الدار تقدروا تشريوه وتحكوه. دابا غندخلوها للفران باش طيب. هانتوما البنات البيتزا ديالي كيف كتشوفوها راها طابت راه واجده. هانتوما راه خرجتها من الفران راه كتجي بحال هكا. نسيت ما ذكرتكمش تزوقوا بالزيتون كحلي الا بغيتو ولا لي طوماط سوريز على حسب نتوما اللي كيعجبكم. انا فضلت نزوقها بلي طوماط سوريز وشويه ديال الزيتون كحل. هانتوما راه كتجي بنينه والمنظر رائع جدا كيف كتشوفوا. ونتمنى تعجبكم هاد الطريقه ديال البيتزا وبصحه والراحه ليكم وللجميع وبصحه فطوركم. وما تنساوش تشاركوا في القناه ديالي وبسلامه عليكم. وما تنساوش ديروا جيم من لاشين ديالي وابونيو في لاشين ديالي باش يوصلكم الجديد ان شاء الله عن قريب. وكنعاود نقول لكم صحه فطوركم وبسلامه عليكم الى اللقاء.